احنا هنعمل حاجه حلوه. ده كاستر يا جماعه، تمام، وده بسكويت بالشوكولاته، واحنا ضاربينه في ايه، في الكبه. تمام كده. كاستر حلو قوي يا جماعه. طبعا ايه، انا عارفاه مجرباه قبل كده. هو كده كده ايه، بيتحط عليه مثلا شربات او بتحطي حاجه عليه او كذا، بتاكليه بيه. تمام. فقلنا ايه، ندخله بقى ايه، هنعمل بيه حاجه حلوه. بصوا بقى كده. ومعايا ايه، كيكه فراوله كده. ومعايا طبعا مانجا يا جماعه. ومعايا ايه، بصوا بقى كده، كريم جانتيه بالفراوله. تضربيه مع بعض في الكبه. بصوا كل ده طبقات اللي هي ايه، حاجات كده ايه